السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. النهاردة الفيديو بتاعنا عن ازاي تقدر تستعيد الرسائل النصية المحذوفة من اي تليفون، وبطريقة سهلة وبسيطة جدا ومش بتاخد وقت. يعني ناس كتير بيبقى عندها رسائل اس ام اس زي دي كده، في منها الهام وفي منها الغير هام. فانت بتبقى محتاج في يوم من الايام لو انت فرمطت التليفون او الرسائل دي اتحذفت، بتحتاج انك تسترجع رسالة معينة انت بتحتاجها لأي سبب في يوم من الايام. ازاي نقدر نستعيد الرسائل دي؟ هيبقى عن طريق التطبيق اللي قدامنا ده، اللي اسمه سوبر باك اب. الموضوع سهل خالص. كل اللي انت بتعمله ان انت بتفتح متجر بلاي وتدوس في مربع البحث على كلمة سوبر باك اب، هتلاقيه البرنامج بالشكل ده. هتنزله ونبدأ نعمل فتح. تمام، بيبان معاكم بالشكل اللي قدامنا ده. شباب، كل اللي انت بتعمله بقى ان انت اول حاجه هتعملها ان انت تعمل باك اب للرسائل الموجوده، عشان لو اتحذفت بعد كده، حتى البرنامج لو اتحذف تقدر تسترجعه مره تانية. ازاي اللي انت هتعمله؟ ان انت بتفتح الرسائل النصيه دي، بتدوس على الرسائل النصيه، هتلاقي كل الاختيارات اللي قدامك دي. في نسخ احتياطي ونسخ احتياطي للمحادثات، واستعاده، وعرض النسخه الاحتياطيه، وارسال الى التخزين السحابي لو انت عايز تحفظها على جوجل درايف، عشان لو التليفون اتفرمط منك بعد كده تقدر تسترجعها عن طريقها. وتقدر تحذف برضو النسخ الاحتياطيه وهو حذف لكل الرسائل. اول حاجه هنعملها دلوقتي اول خطوه هنعملها ان احنا نعمل نسخ احتياطي للمحادثات. هندوس كده على نسخ احتياطي للمحادثات، هنلاقي كل الرسائل اهي قدامكم. تمام، هتحدد الرسائل اللي انت عايزها او المهمه اللي انت محتاجها او كله، او بتحدد الكل كده ونعمل نسخ احتياطي. طبعا هو له ملف كده موجود في مدير الملفات محدده، هو خلاص عمل النسخ الاحتياطي. خلاص تقدر برضو ترسله الى جوجل درايف لحفظ النسخه دي، بحيث ان انت لو تليفونك اتفرمت او حصل اي مشكله فيه، حتى لو البرنامج اتشال تقدر ترجعها عن طريقه. خلصنا احنا كده النسخ الاحتياطي. بروح دلوقتي على حذف كل الرسائل. تمام، هو عايز طبعا يعين نفسه البرنامج الافتراضي للرسائل. هتقول له موافق. طبعا هو هيبدأ يستخدم التطبيق كتطبيق المراسلة الخاص بيك، ولكن احنا مش هنعمل الكلام ده. احنا هنخرج ونحذف الرسائل بتاعتنا من بالطريقة المعتادة، ونجرب ان احنا نستعيدها تاني. هنحذف كده. خلاص حذفت كل الرسائل. بنرجع ندخل تاني على التطبيق بالشكل دوت، وندوس على الرسائل النصية، وندوس على عرض النسخ الاحتياطية. هتلاقي ان فيه نسخة هيت موجودة اهي، اللي هي دي. كل الرسائل موجودة يا شباب. هنعمل بقى ايه؟ استعادة. هندوس على استعادة كده ونقول له نعم، ونحدد النسخة. يتم استعادة الرسائل بالشكل اللي انتم شايفينه ده. شباب، خلاص تم اكتمال عملية الاستعادة بنجاح. ونعمل عرض للرسائل، هتلاقي الرسائل موجودة زي ما كانت بدون اي مشاكل. بس يا شباب، ده الفيديو بتاعنا النهارده، ويا رب تكونوا استفدتوا منه. يا ريت ما تنساش تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناه لو اول مره تشوفنا. وشكرا ليكم، ونتقابل الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.